المسدس هم يتلون. محمد عمر سيدي ما شفت شنو قطع. والله قاعد هنا، قاعد تسمع. خابرات ولا شيء ماشي. لا ولا تسمع. ايش تباوع؟ مصارعة والله. حلو مو؟ اي والله. هذا واحد لابس اصفر، الحقه قاعد يراقبنا، هاك المسدس، دير بالك عليه مال جدي، دير بالك بسرعه اقتله وتعال. يلا بسرعه محمد. جيب لي ميت. والله ما لا اروح، السيد مالي هسه هنا يقتلني، ما بي حيل. هذا سيدي كل يوم يأمر لي بأمر معود، والله ولا اروح، بس يقتلني يطلع لي من هنا من هنا، ما اروح يا معود. اوقف اوقف. سيدي هذا سيدي، كن سيدي، سيدي الله، سيدي لا، سيدي.